قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فيوم من الأيام زنتي حمو بلوم وكله مسمع مسابيه السبزي الله جل وعلا النهاية ناتوخ آخر إيدي مش سعادة ناتوخ متى يخم صلينا كمال اللي خم صلي مال كم زي كنا رب سبحانه وتعالى آخر إيدي انتهى لنا ربنا سبحانه وتعالى يصور لنا فخرج على قومه في زينته. يوم خرج على قومه في زينته بأحسن حلة بأحسن ملبس تبقى لها تخليه وتيبك. طبعا رجل متبختر ولا يؤمن بيوم الإيش بيوم الحساب. فالله جل وعلا يقول لنا فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم بل فتن بفتنته الخلق. سرعيو هذه حياة. وهكذا الناس وضعاف النفوس حدث ابن حباء حفتي وقال ريامو ودين قليفو جماعة دعوه سلاك قلت ربه عز وجل لنا طيب فلان ما يصلي ولا يوم مسجد مسيفة لتن مع ذلك كله ايش كله حفظ حيزو خير كله 50 عد المسلمين تقولنا مثلا ما يوقع عني لحد ذنب بقي كذا تقولوا شوف بلاد الكفار ما شاء الله يوميا ما يعلم بلاد المسلمين نقيص. شفت الفتنة؟ فهذا الرجل خارج على قومه في زينته حجتهم مفتونين كم دخول جنبهم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. أما ثواب الله عز وجل لا يلقاها إلا الصابرون. ولذلك الباري سبحانه وتعالى يقول ربنا سبحانه وتعالى تايلو بحديث أو النبي عليه الصلاة والسلام تايلونا لو كانت الدنيا تساوي عند الله. شوف يا أخوان لو كانت الدنيا كلها تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافر شربة ماء. لكن الدنيا ليس لها قيمة عند الله سبحانه وتعالى أو رب سبحانه وتعالى ولا عند قيمة إلا الله. فكونه أنعم على قارون وفرعون وغيره من الكفار إذن ذلك هنا ليس يعني قيمة يقيم بها نعمة الله سبحانه وتعالى أو ثوابه سبحانه وتعالى. فهؤلاء أهل العلم كذكرهم جميرهم إذا زربات تقولوا لهم كل إيش كيلا يخبرهم جميرهم تحرز كله الزخاخرهم بعين من خريه وزم سوازياتهم. الله جل وعلا تايب لنا انظروا كيف صور لنا ربنا سبحانه وتعالى. يقول فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. الله جل وعلا خسف به الأرض. تخيلوا تمريت داخل كله سخلوا تبختول سخلوا سبنا رأيو تفتينوا طبعا سمريه يدر انتهي كوينو بلعة تمريت. الله أكبر. جاء في الأثر يا أخوان انتهي له نسو كذا يقول يا موسى يا موسى يا موسى. فموسى عليه الصلاة والسلام ما جاوبه بشيء ولا حتى أين الله سلم لأنه رجل كافر يحقد بالبعير. فالله جل وعلا تايله يا موسى لو قال مرة يا الله لأنجوته. انظروا رحمة الله عز وجل. فهذا الرجل السبايزي فخسفنا به وبداره الأرض
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. طيب هذه تمدري وزن ورنتك اليوم مش تمنين اليوم يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون مش هذه ضغط يعني هذا لو رأيه يعني المشكلة أننا إيش لا نؤمن أو يضعف إيماننا بالغيب. انتهوا وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ماذا يقولون؟ ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. شعروا حتى انتهي بزيحه ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا. وعرض ليه هفت منا تتهفت من الناس مريت موحدات النعمة. الإنسان ضعيف. فهذا الرجل أصبحت نهايته هكذا خلاص النهاية ناته يزغينا. فالآن النتيجة الثانية نريها لنا. النتيجة الثانية أن الغنى ليس من أولويات الحياة أو ليس الغنى الذي يجلب ليش؟ يجلب السعادة. سوايزي خسر الدنيا والآخرة. كذلك من الناس من تكون أولوياته إيش؟ الجاه. أهم شيء عنده أن يكون وجيه يعني كبرت اللو عبسك كبهال زدرح ولو كان على حساب الدين ولا دين مخالف في البلد المهم أنا انتهي سواعي تحسب أي سواعي للمالك. من هؤلاء أبو طالب النبي عليه الصلاة والسلام يدعوه ويدعوه يعني كان بيع مثال كي لما النبي عليه الصلاة والسلام دعوة قبولنا أبو طالب. أخيرا تايلوا النبي عليه الصلاة والسلام يقول علمت أن دين محمد إيش؟ خير دين البرية أديان. دين محمد عليه الصلاة والسلام دبلت سدين مهان يفلتين ولولا حذار مسبة أمو سمعت تصرفوني هذا سبعة سنين يشتري ود يشتري خدت ولا خيبلو نمبر دايم قبلكم ما أمامكم كبورسة عبي كلهم قريش تأكيدون مزيد هاي استشارة زقور ليست حجي أنا يعني بوخ أمن مستحيل. يقول للنبي عليه الصلاة والسلام دينك صحيح يبلغ معنى النبي عليه الصلاة والسلام مع ذلك إيش؟ يخاف على نفسه. حتى النبي عليه الصلاة والسلام يأتيه يمزوه النبي عليه الصلاة والسلام في فراش موته الفراش موتناته يمزو النبي عليه الصلاة والسلام يقول يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله كلمة زيادة بس لا إله إلا الله ترحيك موت. الرب سبحانه وتعالى من تنتهجر لك محاجة من تنتهجر لك أبى أن يقول لا إله إلا الله ومات على الكفر نسأل الله السلامة ونتيجته لم تكن مرضية ولا سليمة. أبو طالب يقول النبي عليه الصلاة والسلام انتهي لهم أنا أنت زي هلوني ريب النبي عليه الصلاة والسلام نعين رب سبحانه وتعالى بشفاعة ناتي. ولذلك لحبدأ الشفاعة يلمهم لا يجوز الشفاعة للكافر إلا هذا الموقف فقط. نكافر سب شفاعة قبر له أب يوم القيامة يلن بجن كذا موقف زيادة وهي إيش؟ شفاعة النبي عليه الصلاة والسلام في أبو طالب. أبو طالب شفاعة يوم للنبي عليه الصلاة والسلام انتهي نخول كابنا نخول صايقنا إنما إيش؟ الله جل وعلا في الدرك الأسفل من النار كي يكون سبزي انتهي قبره تراح الله جل وعلا يجعل له سعني كم نار جهنم. انتهي لما النبي عليه الصلاة والسلام إذا سعني كم نار جهنم مستخدنا يغلي منها إيش؟ دماغ ناتو يفلح لما النبي عليه الصلاة والسلام لو أنا نوركم يرى تتخون عليه تشوفوا عنا يرى لكان إيش في الدرك الأسفل من النار له النبي عليه الصلاة والسلام. فما أنجاه إيش؟
فما أنجاه الجاه. شوفوا النتائج، لا ملك ولا مال ولا إيش ولا جاه، كل ذلك لا ينفع. طيب إيش الأولويات اللي تجعل الإنسان يفوز في الدنيا ويفوز في الآخرة؟ انظر يا أخوان كيف تجعل الأولويات وتجعلك مذكورا في الدنيا وفي الآخرة. رجل من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام أتى إلى مكة لما كان مسلم، أما كان لا تغمد كله الله جل وعلا فتح عليه من عنده ربي أهفتيمو كنزل أكيمو أفتام كوينو كابكال عدي مسلم ودما كوينو مالتي. فأرسل الله سبحانه وتعالى محمدا صلى الله عليه وسلم فآمن به. أسلموا بالنبي عليه الصلاة والسلام مؤمن به. الله جل وعلا عندما أمر النبي عليه الصلاة والسلام وأذن له بالهجرة، الهجرة مسكول النبي عليه الصلاة والسلام، إذا سبا يذكركم دليل النبي عليه الصلاة والسلام. وهذا الرجل هو أبا يحيى صهيب الرومي رضي الله عنه وأرضاه. دخلوا كلهم من قدي، تبعته قريش ضد حديث مزيان بفراس قروا ضد حديث مزيان كبيرون مسكببو انتهي قروا وريدوا خافتا فرسنا دحرا انتهي قروا تامنتيك ناتو أخرجها من كلالته. إلوهم يا أهل قريش علمتم أني أصوبكم رميا، تفلتوا يخمي أنا دحر دا سحيبة مانتك كم زي سحتي إذن كل مانتك غير ناتي غير خود دا أكون نقولهم يلو دحر دا يموتكم سيفي أو سيفي بلا دحر يخم كخيدين. شو عندها يزبلون دلو اتركوا سبيل، أنا هجرة إذ خيد الله لله ولرسوله. شو عندها يقولون؟ تخيلوا إيش الأولوية يا أخوان. هذا الرجل كد حياته كل حياته ليجمع المال وليكون بعد الفقر إلى الغنى. إلوم إن شئتم دللتكم على مالي وتركتم سبيلي. هذا أدليهم جنزبة يا ماكا عليكم زلوا حبركم صلوا واتركوا سبيلي أنا قلفوني نعبد الله خير. فقالوا الحمد لله نسم أصلك موضوعهم كله تايم له أتيتنا سعلوك لا مال لك دخاهم كمزيكانا بزي مال مزيكانا حجة خطوة صخبانا حفتا بس جنزبة خطوة لا كلا فإلوهم تايد لهم مال خذوه واتركوا سبيلي فتركوا سبيله. فلما وصل المدينة ماذا قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال صلوات ربي وتسليماته عليه ربح البيع يا أبا يحيى، ربح البيع يا أبا يحيى. الله أكبر. ربح البيع، ما كديت ما جمعت من الأموال أنفقته لله. ولذلك رب العزة جل في علاه أنزل آيات تتلى إلى يوم القيامة ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. الله أكبر. إذي علم إيش؟ علم الأولوية. وهكذا يذكر إلى يوم القيامة ما تليت هذه الآيات. كلما تليت هذه الآيات يذكر معها صهيب رضي الله عنه. الله أكبر.